أولاد؟ خالتي، تشينتو؟ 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 انت متضايقة كتير من مديرك، مزبوط؟ قلبك عم بيقلك تردي عليه وتحاكيه وعقلك لا، ما هيك؟ إذا بدك رأيي يا بنتي، انت لازم تردي عليه وتحاكيه. هاتي لشوف. ألو؟ ألو؟ خالي كاملة؟ أنا خالة كالفي. قلي كيفك يا ابني؟ أنا منيح. لسه كالفي متضايقة مني؟ متضايقة وكتير كمان، بس أنا برأيي تحكي معها، بركي بتحاول تراضيها شوي. لا. كالفانا، مرحبا. كالفانا اسمعيني بس، أنا عن جد آسف، جرحتك وما كان لازم أعمل هيك.